جبتي معاك هاد، شنو نقولوا له، كسوه ماشي قفطان، كيقولوا لها الكسوه هذه. لا، كسوه وجديه. وجديه باينه، حيت كتكون هكا مقطعه وفيها الطرسه هي الذهب. هذه العروسه. اه، داكشي مخدوم باليد. وشنو قصتها؟ القصة ديال الوالدة ديالي، قالت لي كانت ديال الجد ديالي، ديال الوالد، المهم الوالده. اها، يعني انت وجديه في الاصل؟ اه. وجديه في الاصل انت؟ اه، الوالده. ولا بركانيه؟ لا، وجديه. وجديه، وتعرست هي بها؟ اه. وجداتك حتى هي؟ اه. يعني قديمه، لان كنسولك باش نعرف شحال، واش ديال جداتك ولا ديال الوالدة ديالك؟ جداتي خلاتها للوالده، انا ما عرفتش شحال ديال الوقت. هي يعني الا قلتي جداتك راه يعني قدم. قديمه، اه. دابا تعرست بها جداتك والوالدة ديال، وانتينا ما لبستيهاش؟ لبستها. ما نكذبوش على الله. وغتخليها ولا بغيتي تخليها لبناتك؟ شي ثمن. مرحبا. مزيان. واخا لاله، نسمعوا السي عبد الجبار الخبير ديالنا. نعم. كسوه وجديه اللي ما كيكونش فيها الكمام، هادشي اللي كنعرف ياك، وما كيكونش عندها الحزام، ماشي قفطان. نعم. العادي. هي كسوه نقولوا وجديه وما عندهاش الكمام، لان هذه المنطقة هذه كتميز خصوصا منطقة وجده والناظور وفي المنطقة الشرقيه. في المغرب الشرقي، نعم، في المغرب الشرقي. فكانت تيستعملوا هذا، تيلبسوا هذا النوع من الكسوة بدون الاكمام. كذلك الصنع ديال تتميز بانه هذا الشكل ديالها انه من الفوق تتكون ضيقه وكتهبط، يعني وكتفتح. واحد الفوق تتكون ضيقه والتحت واسعه. نعم. وكذلك الثوب ديالها فهو الثوب ديال الموبرا، الموبرا الممتاز، الموبرا ممتازه، يعني بجوده لا باس بها، نقولوا ماشي عالية ولكن لا باس بها. وكذلك انا تاكدت في الفحص ديالها انها مطروزه باليد، ماشي موضوعه، ان الطرز ماشي موضوع، فهو مطروز، يعني اين كاين الانعكاس ديالو في الظهر ديال الكسوه. وكذلك ان واحد الخاصية انه كاين واحد الثلاث ديال الوحدات فنيه، كاين الوحدة، ثلاثة الوحدات متوازية في الافق كذلك، وكاين واحد المجموع وكذلك في الجهة الخلفيه. نقدروا ندوروها. نعم. هاي. كذلك في الجهة الخلفية كاينين جوج في الجهة الخلفية وثلاثة في الجهة الاماميه، ثلاثة الوحدات متشابهه. والخيط الذهبي هذا كيف جاك؟ في الخيط مذهب، في الخيط مذهب، هو c'est de l'or doré، c'est le fil doré بس مطروزه. وكذلك تنشوفوا هاد المجموعة ديال التيجان اللي كتزين هاد الثوب ديال الموبرا. والخيط ذو جوده ولا خيط على يعني لا باس به، هو خيط مذهب، يعني كنشوفوا بانه c'est un brin d'or، بحال كتقبطي الخيط عادي وكتوضعيه في الذهب. كانوا كيحزموا لكم نتوما بها ولا لا؟ كاين اللي تيتحزم، كاين اللي ما تيتحزمش. في العرس كانوا تيحزموا بها. ياك. وشو الحزام كيفاش كيكون؟ تيكون بحال هذا الشكل نيت، مطروز توا بحال هذا الشكل. المجدول. اه. مزيان. شنو هي القيمة الماديه؟ القيمة ديالو، القيمة المادية ديالو انا وضعت له 1500 درهم. 1500 درهم، الثمن اللي مقترح من طرف السي الخبير. شنو بان لك؟ ان شاء الله نشوفوا في القاعة شحال. صافي، انت حافظه البرنامج؟ حافظه، متبعاكم. صافي، مرحبا، غادي تمشي لقاعه البيع وان شاء الله نتمنى لك حظ سعيد. ان شاء الله. خذ ال passe ديالك ها هو. شكرا وسلم على العائله. سلام.